ماشي طريقة يا ولد. ماشي طريقة. يا بس. من هون لا. خلينا نصورها. روح اضرب انت والفيديو. انت خلص من هدول. لك رجعون رجعون. وهون ايش عم تساوي؟ ايش عم تساوي؟ فرج على الدجاج. ديرونا عملنا فيديو على الجبل. فيديو ايش؟ بنشغل نار، بنشوي، نشرب متة ونضل رايحين. هيك بس؟ ايه احسن ما يروح نهار الدنيا عطلة وشمس. ديرو ديرو نشتري اغراض على حسابك ونضل رايحين. نعم؟ اغراض على حسابك. لك اغراض لك ديرو بقى شو قد جيب يا زلمة. وانت بس وحدة؟ ليش مين في غير انا؟ لك هذا بس يا زلمة. روق اسخة. شيل. صوص ايش وحدة انا وحدة انت ايش بك؟ توكل. لا خلص انا وانت في وحدة. توكل على الله. خذ لنا شيء نشربه. خذ لنا شيء نشربه. ايش نشربه؟ ايش ما كان، لبن، عصير. من يوم يوم بنشرب مي جنب الاكل، هلا حبكت بدنا نشرب. لك خذ صلي على النبي بقى. رجع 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 رجع. لخيل الاطفال، رجعوا للاطفال، هي رجعوا. رجعوا اصحاب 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 اصحاب. خذنا من هدول وائل. من هدول. انت خلص من هدول. لك رجعون رجعون حطهم. لك حطهم حاج بقى راح تموت يا رجل. ناخذ شوية اكلات للاولاد. ايش بدي بالولاد انا؟ حاول خلاص ما اخذنا لون هدول. حاج ديرو على القصة، خلينا نحسب الروبة. تأخرنا ديرو. إن شاء الله مبسوط أنت مستأنس وأنا أتفرج على الطبيعة. خربت بيت الله يخرب بيتك، تشتغل لك شي شغلة كيش معي. ما كفي دفعتني هذيك الحسبة بالمول ولسه بدك أنا أشتغل عنك كمان. شرفني ملك الشاشة حيطة. قدمي كل الزوايا، ها انا عم باكل هيك شايف زني فيي، عرفت؟ خلي العالم كلها تشوف، لقطني كمان من هون. يعني انا دافع يا حبيبي حقي. دافع رح تجرسنا قدام الخلق. كش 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 الله يرضى عليك كش. ما بدك كش لك شغله. لك كش لك كش عادي ما بصير. وهي مطالعة عامل له سيران على راس الجبل عند وحوش الضارياتي. احلى فلوك. هي قدام الجبل بس ما يطلع شي ضبع من هون. عجب ما في ضباع هون؟ لك ما في ضباع غيرنا هون. واه الله حي الزلم. زلمة الخشنة. الله حي الزلمة الخشنة. وصلي فذاك أمر من أخذ النفس. قالت أما يشفيك؟ قلت لها اللقاء. يا روح عاشر أصيلا إذا جار الزمان يجود، انصابتك نائبة باع النفس. صار جاهزة هيك، هلا بنصفصهم. بين الريحة قوية والله. ريحة التبلة طيبة. بسم الله. معلش بنلقط هيك من النار. بس. هيك ضل تقريبا نص وجبة، الفحم كفي وزيادة. ما بده لا كشف ولا شيء، على نار هادية. شباب صبايا طلعوا لي على الإطلالة ما أحلاها. على فكرة قدام بيتنا، شايفين هذيك البناية البيضاء هنيك ساكنين، هذيك البيت الأبيض بيتنا. طلعوا الإطلالة هون، نفس الإطلالة بتطلع هي من شباك البيت. وهي الجبل، بركة كتير حلوة. هذا اخوي شلون اليوم ضحك علي وبلفني ما بعرف منين طلع لي بقصة هالشوي ما بعرف، بس عن جد بركة حلوة يعني. هون المنطقة اللي نحن ساكنين فيها باسطنبول، شايفين ورا وفرجتكم اطلال كثير حلوة، بتحسوه مثل كسب، مثل اللاذقية عنا بسوريا، كلها جبال وديان، منطقة عن جد كثير حلوة. اشتهيتكم معنا بهالبركة هي خص نص. ايش رايكم لبين ما يستوي الفروج توقفوا الفيديو تحطوا لنا like واشتراك وتفعلوا جرس التنبيهات وتحطوا لنا تعليق حلو مثلكم. ايه كش كش، ايش عم تطلعنا دافع؟ خيو خلص بعطيك حقهم، بعطيك حقهم، بس هل عني بقى؟ والله لا، لا طالع من عيونك، لا خليك شوي تاخذني على المول تخورفني. من الاساس صورتني 20 فيديو، خذ هاللقطه وخذ هاللقطه. روح اخذك من طرف اليمين كمان لقطة. هي انا عزمته اليوم على مشاوي. مثل اللمبي بالسجن شلون بيعمل هيك؟ وحده هيك. نقول على الساوي وحده، على الساوي وحده، على اليسار وحده. كويس. اعطيك كل الاطراف. ايه. اعطيك حقه اخلص من القصة كلها. هدول هيك صار خالص جاهزين. راح اخوي يجيب لبن، ما بتم بلا معه بلا لبن. قلت له ماني راي معه، ياخذني معه ويخورفني. استنى استنى شو بتسوي؟ استنى اصورك، شغل الكاميرا. من هون لك. استنى اصورك. روح اضرب انت والفيديو. لا خلوك والله بدك بمزح معك، والله بمزح معك. وطفي بقى. هيك هيك هون. شلون؟ والله شيء محترم، انا بتمنى على طول يعني يطلبوا منك هيك فيديوهات. ما حدا تعزمني. فروج مع الطبيعة. كول المصاري، المصاري ما بدها الصاحبة، الله يعجل عليها. كول. طبعا انا وقت بشوي ما بحسب اكل زيادة، عرفتوا؟ باكل بعدين. هلا على اساس رح ننهي فيديو انا واخوي، رح اعملكم فيه ضرب، ضرب صغير كثير بضحك. شوف الله هنيك عم بياكل، ضرورة جنبه على اساس بدي انهي الفيديو واعمل فيه الضرب. خليكم معنا شوفوا ايش بده يصير فيه. شوفوا ليكو عم بياكل مبسوط. كول حبيبي كول، صحتين وهنا. انهي الفيديو. فتحت الكاميرا؟ ايه فتحت خلص. يلا شو عم يحكي الفروج؟ منين اجوا يا زلمة كل هدول؟ منين اجوا كل هدول؟ قطاط مليان قطاط. اكلوني يا الفروج. ليه ما اشتريته يا ولد؟ ها؟ ليه ما اشتريته؟ يا بس حيوان. طلع يا زلمة. عم نمزح معك اليوم. طلع اب الشعر كله يا زلمة، ما ضل شعر. غلط، صافينا انهي الفيديو. صافينا؟ خلص انهي. وهون انتهى فيديونا اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس التنبيهات حتى يصلكم كل شيء جديد. يعني الصراحة انا الفيديو كثير عجبني، مو فيه كشف ياكل واجبار يعني. فيديو محترم صراحة. بس اخذت حقي. يلا سلام.